بسم الله، الباء في بسم الله قيل للاستعانة وقيل للمصاحبة. ورجح الزمخشري أبو القاسم الزمخشري أنها للمصاحبة كما في الكشاف وفي غيره، وسبب ذلك في كون الزمخشري كان معتزليا، فرجح أنها للمصاحبة لأن المعتزلة يرون أن العبد خالق فعل نفسه وليس مستعينا بمن؟ بالله سبحانه وتعالى، لأن المعتزلة يرون أن العبد خالق فعل نفسه وليس مستعينا بالله سبحانه وتعالى، لذلك رجح الزمخشري أبو القاسم ذلك لكونه معتزلي. ومعلوم أن أبا القاسم الزمخشري كان معتزليا، بل كان مجاهرا به مفتخرا به، مفتخرا به، فإنه كان لافتخاره بالاعتزال كان إذا استأذن على صاحب له فيقول صاحب الدار: من في الدار؟ فيقول الزمخشري: أنا أبو القاسم المعتزلي، أنا أبو القاسم المعتزلي، وذلك لشدة افتخاره بهذا المذهب. يقول: أنا أبو القاسم المعتزلي، وذلك لشدة افتخاره بهذا المذهب. ومعلوم أنه بث اعتزالياته في كتاب الكشاف، ودس الاعتزاليات دسا، ودس هذه الأمور من مذاهب المعتزلة دسها دسا، حتى قال البلقيني: أخرجت من الكشاف اعتزاليات بالمناقيش. أخرجت من الكشاف اعتزاليات بالمناقيش. مثال ذلك أنه استفتح الخطبة في أول الأمر بقوله: الحمد لله الذي خلق القرآن. استفتح خطبة الكشاف بقوله: الحمد لله الذي خلق القرآن، ثم قيل له: إذا كتبت هذا فسيترك الناس كتابك، إذا كتبت هذا فسيترك الناس كتابك ويهجرون كتابك ولا يرغب أحد فيه، فغيره بقوله: الحمد لله الذي جعل القرآن، الحمد لله الذي جعل القرآن، وجعل عند المعتزلة يعني خلقه. الحمد لله الذي جعل القرآن، وجعل عند المعتزلة يعني خلقه. ويقول ابن العماد: ورأيت في كثير من النسخ الحمد لله الذي أنزل القرآن. يقول ابن العماد: ورأيت في كثير من النسخ الحمد لله الذي أنزل القرآن. قال: وهذا إصلاح الناس لا إصلاح المؤلف. قال: وهذا إصلاح الناس لا إصلاح المصنف. فلو رأيت في نسخ الكشاف الحمد لله الذي أنزل القرآن، فكما قال ابن العماد الحنبلي رحمه الله أن هذا من إصلاح الناس لا من إصلاح المصنف، وإلا المصنف في أصله كتب الحمد لله الذي خلق، ثم قيل له: لو كتبت ذلك فسيهجر الناس هذا الكتاب، فغيره إلى الحمد لله الذي جعل، وجعل عند المعتزلة بمعنى خلق. كذلك من الأمور الخفية في كتاب الكشاف ما جاء في قول الله سبحانه وتعالى: فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. قال الزمخشري: وأي فوز أعظم من دخول الجنة والنجاة من النار؟ وأي فوز أعظم من دخول الجنة والنجاة من النار؟ قال شيخنا الشيخ ابن عثيمين رحمه الله: وهذا كلام طيب ولكنه يريد نفي الرؤية. قال: وهذا كلام طيب ولكنه يريد نفي الرؤية.
لأن رؤية الله عز وجل أعلى نعيم في الجنة، رؤية الله أعلى نعيم نعم في الجنة. لذا يقول شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: ومن هؤلاء من يكون حسن العبارة فصيحا. قال شيخ الإسلام رحمه الله: ومن هؤلاء أي المفسرين من يكون حسن العبارة فصيحا ويدس البدع في كلامه، ويدس البدع في كلامه، وأكثر الناس لا يعلمون كصاحب الكشاف ونحوه. يقول ابن تيمية رحمه الله: ومن هؤلاء من يكون حسن العبارة فصيحا ويدس البدع في كلامه، وأكثر الناس لا يعلمون كصاحب الكشاف ونحوه. وللفائدة، صاحب الكشاف كذلك قد تعرض وطعن في عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنه وعن أبيه، رضي الله تعالى عنه وعن أبيه، وقد رد عليه الشوكاني رحمه الله في فتح القدير في التفسير، قد رد عليه الشوكاني رحمه الله ونكل به كما في فتح القدير للشوكاني رحمه الله عز وجل، والكلام طويل، ارجعوا له في فتح القدير للشوكاني، فإنه قد نكل بالزمخشري المعتزلي.